بنتي، أنا عارف اللي ما قدرتش نساي وحاس بك، ولكن هادشي اللي كديري راه ما يبغي إلا الله لعبدو. عافاك بابا بارك. عرفتي أنا يا عايشة بحال هكذا حيت ما قدرش ننسى سفيان. داكشي اللي حاسة به هو اللي مخليني واقفة في وسط منكم. ما تحرمونيش من هادشي. حتى لينا بنتي ديما. حتى لينا حتى لينا غنبقى حياتي ديما بحال هكا. بارك عليا فهموها، ما بقيتش بغيت نهضر في هذا الموضوع مرة واحدة أخرى بخلال معك بابا. مالك أمل؟ أش واقع؟ باباك مازال ما بغي يفهم بلي أنا حرة ونقدر ندير اللي بغيت في حياتي. دخلوا علي لدماغه. ولا حتى نتوما بحالو؟ حتى نتوما مازال ما بغيتو تفهموا بلي نقدر ندير اللي بغيت؟ حتى نتوما ضدي؟ أمل غير بردي راسك بلا ما تزيدي تعصبي راسك. أمل باباك اللي كان كيهضر معاك حيت خايف عليك، دابا انت تدخل لك للدماغ كانه غيدير لك شي حاجه تضرك. الا كان كيبغيني ديال بصح غادي يفهم اللي ما بغيتش نتزوج. ما بغيتش نتزوج بابا، ما بغيتش. ما تبزش عليا شي حاجه ما بغيتهاش. رحموني من هاد الشوفات اللي كتشوفوا فيا كل نهار. امان حتى واحد ما غيبزز عليك شي حاجه. الا كنا انا وباباك كنهضروا معاك على قبل مصلحتك، دابا تبغي انت يا بنتك شي نهار تكبر وتشوفها كتضيع شبابها وحياتها هكاك وتبقاي ساكته. غدا غتكبري وغتلقاي شبابك ضاع منك وحياتك ضاعت منك وغتندمي. امل شبابي دفنتو منين مات سفيان؟ دفنت معاه شبابي وقلبي وعقلي وكلشي. انا قاعد تزوجت بهذا الراجل شنو غادي نعطيه؟ غيلقاني خاويه سانيت ما فيا حتى شي حاجه ما عندي ما نعطيه. الا زوجتوني هذا الراجل بزز غادي تظلموه نتوما ماشي انا. انت يوسف قدرتي تنسى سفيان؟ يلا سولو هو يجاوبكم. قدرتي تنسى؟ قدرتي تعيش حياتك عادي من مورا؟ ما قدرتش. كنت من نقدر نعيش حياتي عادي بحالي بحال كاع الناس. امل الحياه راه قصيره، داكشي علاش خاصك تعيشيها وما تعذبيش راسك وما تعذبيش الناس اللي عزاز عليك. انت يوسف تقلبتي عليا حتى انت وليتي ضدي. شتي واخا كتقول بحال هكذا انا عارفك ما غاديش تقدر تحط رجليك في ديك المرصة، ما غاديش تقدر تفيق الصباح وتدوز عادي بلا ما تفكر في سفيان. ما عمرك ما غادي تقدر تنسى صاحبك. رحموني شويه رحموني.